بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله والله جميل. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بلى قادرين على أن نسوي بنانا بل يريد الإنسان ليبلغ أمامه ويسأل أيان فإذا برق البصر وخسف وجمع الشمس والقمر. سبحان الله. الله بارك الله في صوتك ما شاء الله يا شيخ. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر